الله، بسم الله ما شاء الله. اخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا الاخوان. اليوم كنتواجدوا بسوق السبت ولاد النمه، اقليم الفقيه بن صالح، 8 مارس 2025. اثمنه الابقار، شوفوا معكم الاخوان الاثمنه ديال السوق. وشحال الحيرت؟ على سلامتك بعدا، كي داير الخوت صحابي؟ شحال هادي؟ شحال عطاوك في هادي؟ مليون و20. 11000 درهم، مليون و20 الف اللي معطيه في هادي. مليون و10 هذه. مليحة هذه، مزيانه، تبقى بقرا هذه. وهذه شحال عطاو فيها؟ شحال؟ الرخله مليون و10 الاف، وهذه عاطين فيها مليون و20. ملاحات. واش طيب ور مليح. ما الا مليحه، عندي منذ الاخوان راس السوق، ملاحات ملاحات ملاحات، ما عندي ما نقول. هذه من هذه الجيرة مليون، هذه مليون و53 الف، وهذه مليون و44 الف. 12650 و 12200 ثمن المشتري ديالهم الاخوان، من البيع مباشرة من سوق السبت. عطاونا مليون و60. مليون و60 الف، 13000 درهم، مليح ديال 340، 13000 درهم ضربه مليحه، ما عندي ما نقول، مليحة مليحه، ليموزين. هانتوما الاخوان. آخر ما في يكون. انخفاض. شحال السي الحلوة هذيك الطاليانيه؟ شنو؟ الكحله. هذه 380. والحمراء شحال؟ 350. واللي من هي؟ هذيك 310. 350، 17500 درهم. هاد الموبيل 314000، 15700. شحال مقيوم اللحم اليوم السي الحلوي؟ مقيوم 75 80. 75 حتى 80 درهم هنا في السوق. اه، في السوق. دواره ابار. شكرا. راس السوق الاخوان، ها هما الناس مخيرين كاينين هنا، بلجيكيات كاملات بلجيكيات. شحال اخو عبد الرحيم؟ السلام عليكم. السلام عليكم. شحال السي عبد الرحيم؟ شحال؟ هذه خالصة ب 32. جوج 32، 2 ملايين و32 الف، 21600 درهم. وهذه الحدا؟ خالصة بجوج و65. جوج 65، 23250 درهم. هذه بجوج وستين حاضر لا. باش خالصة. 23000 درهم. هذيك جوج وسبعين، هذه رخيصة هذه الاخوان. جوج و70 وعطاونا 500. هي فيها 25000 درهم. وهذيك اللي من لهيه؟ 516. 516، 25800 درهم. اخوان، هذا البقر هذا راه ناقصه منه 5000 درهم للراس مقارنة مع الاثمنه اللي كانت. بقر مقيوم 1500، 1600، 80 درهم. هذه السلعة هذه راه مقيومه ب 80، 80، 81. الهوته وشحال المعلم؟ شحال عطاوك؟ جوج 4000، 20200 درهم. مليح. هانت 260 ديال اللحم، 260 قلتها انا، والله الا جينا فيها كاينه مالا. تبارك الله ما شاء الله. سلعه 2 ملايين و4000، عجل مليح. في 260 ديال اللحم الاخوان، 2 ملايين و4000. قيم اللحم قل من 16، قل من 80 درهم، 18500 درهم. الا كان شي محسن القفه الرمضانية. 18500 فيها 230 ديال اللحم. 240، 250. 230، كاينه 40. ديرها معاك في صغيرة ما دارت 40. 230 طوال. راك سيفتين. في رحبة اللحوم الاخوان، شوفوا معكم الاثمنه ديال اللحوم اليوم الاخوان. هاد الحيمات هادو راه خديناهم من عند هاد الراجل هذا، هو كيبيع ب 80 درهم. كاين البقر كاين الغلم، 80 درهم مليح. ها انتم الاخوان، حسنا الحليب ب 80 درهم. حاليا. هذيك ابول امرنا بنمشيو زعما نستناو هنايا. 80 درهم هذا على هذا. وكيعجبني من المليح بعد المليح. بسم الله ما شاء الله. اخواني الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا الاخوان. اليوم كنتواجدوا بالسوق السبت ولاد النمه برحبه الاغنام، اقليم الفقيه بن صالح الاخوان. 8 مارس 2025. تابعوا معنا الى النهايه، نشوف معكم الاثمنه ديال الحولي والحوليه. وسوق السبت اليوم اش من اثمنه كاينه. السبت اللي فات راه ما كانت السلعة كاع، كانت خاوية الرحبه. واليوم الاخوان غادي نهبطوا من فوق السور ونشوفوا معكم الاثمنه والسلعه اللي كاينه اليوم السوق. الفيديوهات السابقين ديال هذا الاسبوع هذا السلعة قليله، الناس من يسمعوا العيد ما كاينش والانهيار اللي كاين في الاثمنه، الناس مخلوعه، الكسابه ما ساخينش، الله يكون في العون، تا هما شارين الغلا. شحال اباد شحال؟ 86000، 4300 درهم المعطيه في هذه السنة، 4300 درهم هذا عليها. نعم انا راه محول. نضرب عليك واحد التكتيفه الكلب. والله تنقلوا مالو شوية ديال العشان. يا الاخوان 3500 درهم، 70، 3500 درهم، هادو هما 74 اللي تيقول مولاي 3700، وهذوك اللي من العيب 3500. اخوانا السلعة ديالها ديال 6000 درهم، 5500 درهم، اضعف الايمان. هادشي اللي كاين في السوق. جوج عطاو فيهم 74000، 3700. معليش معليش. خريفات على قد الحال، سمان ملاح. شحال راه شحال عطاو؟ 48 باش خاسين 2400 درهم باش شاري هاد السلعة هادي. السلعة ملاح سمان 2400 درهم الاخوان. السلعة هادي راه كانت سنة الحل، السلعة هادي راه كانت ب 70000 ياك المعلم؟ ها 3000، 3500، 3700 باش كانوا هاد السلعة 2400 درهم. لا سيدي شي واحد ربعه. وليات 20 شحال عطاوك؟ 32600 درهم. السوق بغا يبدا يشد في l'assistance ديالو. اخوان الكسابي غالي، الكسابي في الثمن 1600 درهم. كي داير عمي؟ بخير. شحال هاد الحوليات؟ 36. 36800 درهم الاخوان، 1800 اللي كيقول هذا الراجل هذا 1800 درهم. حوليات ثمانات يذبحوا 1700. هادو راه مشاو ب 1800 درهم الاخوان، 36 حوليات ملاحات ديال 3000 درهم، 1800 درهم اخواتاتي، 1800 باش باعوا هاد السلعة هادي، باش داو هاد الناس. ستة الحوليات ثمن 1800 درهم. رخا رخاصة مزيانة. صافي قلبتيها غلم ولا شحال؟ 2050 درهم، 41000، 2050 درهم الاخوان السلام. لا حاج واحد راجل ب 55000 الله يديه، قال لك يخليه الغلب 2750 درهم، 2750 هذا باش تبيع. اخواني الكرام شفتوا معنا اثمنه ديال الخروف ديال الحولي وديال الحوليه في سوق السبت. الحوليات الاخوان دافعات الكسيبه، سنان الحليب والثنيه ملاح. شحال عطاوك؟ شحال عطاوك؟ شحال عطاوك؟ 84. الاخوان حوليات ملاحات عاطي الملام 84000، دافعات على ميلاد كلهم. 4200 درهم اللي عاطي لمولاهم. كاينه سنة الحليب وكاين اللي كسرت ثنايا. وبهم الاخوان كنهيو معكم فيديو ديالنا اليوم بمدينة سوق السبت ولاد النملة، اقليم الفقيه بن صالح. شكرا جزيلا لجميع متابعي قناة سفيانيات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.